بزاف ناس في العيد الكبير ما يديروش الكاطو، ولحد الان ما فهمتش كي يجيو الناس يغافروكم وقت العصر واش تحطوا لهم مع القهوة. وهي لو كان تبغيو زعما ديروا لهم هذا الكاطو اللي يقطع كمية كبيرة وغير في 40 دقيقة كنت وجدته. نحكم ستار اللي هي مزيج بين الزبدة ولا مارغرين ونحط منها 200 غرام، نزيد عليها la vanille مع 3 مغارف كبار sucre glace، نخلطهم بال batteur ونزيد كاس مكسرات. انا درت الجوز، نتوما تقدروا ديروا الكاوكاو. نخلطهم مليح ونجمع بالفرينه، وما تنساوش نص كيس خميره الحلويات. العجين ما يتعجنش، نلمو غير بين يديا. ونجيب les moules تاعي، تقدروا ديروا اي شكل تحبوه، المهم يكون مثقوب في الوسط. نحط كمية صغيرة من العجين ونطيبهم على 180 درجه حتى يتحمروا. بعدها نروح نعمرهم باللي تحبوا. انا استعملت praliné noisette parce que حنديرهم ذوق Ferrero Rocher، نتوما تقدروا ديروا المعجون الكراميل اللي تحبوا. ونكلاصيهم ب chocolat au lait اللي درت لها شوية جوز مع شوية زيت، نغطيهم مليح بالشوكولا وما بقى لي غير نزينهم. زينوا كيما تحبوا. انا درت هاد les motifs تاع عيد مبارك وكنت كملتهم، خرجت لي هاد الكمية 28 حبه. شوفوا لي كيفاش يجيو معمرين من داخل وخفاف ريشه، يليقوا بزاف للعيد الكبير، لازم ديروهم. وهذا ما كان.